بغيتي تقلشي عمرك. السلام عليكم، الله يعاون. على بالي باللي مسود السعد تاعك قاعد عليك. هيا نوضي، جلابتك المالديف، جلابتك المالديف. قول وانت تقولي له ركابي راهم ضاريني، كرهت من المالديف تاعك، خليني ما نروحش، حق لا اله الا الله ما نروح. هي هو زعف، قال شي ندير لها cadeau، شي ندير لها cadeau، مع كل يوم يديك الطياره، كل يوم يديك الطياره. قولي له شوف، هاد الخطرة ما تدينيش الطياره، شي غير service تاع مولوك راه عند زولاتي. حب ملوك راك تشوفي فيه مسودة السعد، الحبة قد هاك. هذا تاع تلمسان ولا تاع ولاد ميمون؟ تاع ولاد ميمون. قبل نقولوا بسم الله، احنا بناس ودينا على بينا، احنا صلينا زلاتي ترضى علينا فياش بلا سيدي بالعباس حتى لي كونسوريه بندي. تقول لي حق لا اله الا الله، لو كان تجيب لي Aigle Azur قاريها لي عند الباب ما نطلع عندك. جيب لي غير ال service تاع حبه ملوك اللي ديتني المالديف ودرت بيا وشويت لي على البراري. c'est pour يتوحموا عليه الوحامات على double face. حبه تاع الملوك الداك حلاوه، هذا حلاوة اختي على قسيمتي. والشربه فيها مرابه، اتي café noir، ينسون، شربات اللي ديرتيه يجوز حلال. ها المغارف وحدهم ينبيعوا خطيب حسبيهم تاوعاه ولا راني درت لك ال assorti محسوب. هذا بزاف ابين ابين ابين، ولا كذبتو قولوا لي لا ماشي ابات كيما نتوما ابات. وديروا 730 بصح نعلبوها في هاد الشربه وهاد القعدة. المهم بغيت نقول لكم بلي c'est pour bœuf كيسانه وابين، هادو المرجوفات ممنوع عليكم ça y est. والمغرفات وحدهم يديروا 40 mille. مرحبا باللي بارطاجات وبحثات وكومونتات وربحت معنا، تحياتي. قلت لكم ما تنسوش، ها هي تاع البامبو، نظن ما وريتها لكمش parce que الفيديو bloqué لي. هذه la série complète bambou 100% ما يتشققش، وال la série 18 10 ما تتصداش. هادو تاع la cuisine ما كاع ما يديبلاسو شي كيما هكا، ديروا 125. مرحبا بالجميع.